السلام عليكم اخوات، لاباس عليكم؟ بخير هاني، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في la chaîne ديال بيتشو فاميلي. في الفيديو ديال اليوم غادي ن partager معكم النهار ديالي في المدرسة كيفاش كيدوز. غادي ندوز معكم النهار من الاول حتى الاخر، غن partager معكم كلشي ان شاء الله حتى من الكلاسات اللي كنقرا. So ما تنساوش اذا كانوا كيعجبكم هاد النوع ديال الفيديوهات، like، subscribe، partager مع صحابك باش نكبروا العائله. المهم الخوت، كيف ما وعدتكم في هذا الفيديو هذا غادي نركز لكم على المدرسة ديالي بزاف، بحكم انا الفيديو اللي فات ما دويتش لكم على المدرسة اللي كنقرا فيها، كنت بقيت كندوي غير على كيفاش تقيد وكيفاش تقاد زعما financial aid وداك الشيء. اليوم غادي نوريكم المدرسة ديالي ونوريكم ال système ديال المدرسة هنايا كيفاش كيكون. بالمناسبة انا ال major ديالي هو ال computer science، كنقرا ال computer science هنايا. الصراحة هو كيكون نفس النظام ديال المدرسة على التخصصات كاملين، يعني ما كيكونش واحد الفرق اللي كبير، كيكون فرق غير في المواد اللي كتقرا. Mais النصيحة اللي كنصحك بها هو انك تعرف التخصص اللي باغي تقراه من الاول قبل ما تجي تقراه هنايا. ونخليكم مع اللحظات ديال المدرسه. Flushing Main Street bound 7 local train. The next stop is المهم الخوت، انا يلاه وصلت المدرسه، وصلت شوية معطل. ال prof اللي غادي ندخل عنده دابا، ال prof اللي غندخل عنده دابا مغربي غيقريني ال maths. دابا هنايا في واحد المبنى اللي مختص غير بال maths، حقاش هنا في المدرسة عندنا بزاف د المباني وكل مبنى باش من مادة متخصص فيها. هاد المبنى متخصص في ال maths، غندخل عند ال maths، ولكن مغربي ولد البلاد. نمشي نهضر معاهم. المهم انا دابا في ال break time، يعني يلا خرجت من المدرسة. دابا انا غادي نجي واحد المحل، مش محل، غير واحد كروسة كيف ما كنقولو، كبيع داكشي ديال الماكلة. هذا انا نتقدم من عنده شي حاجة باش نوجدو ندخلو الحصة الثانية. هذا هو خويا قلت لكم كيبيع كلشي حلال، يعني عربي، كيبيع مأكولات عربية. نتقدم من عنده شي حاجة ونمشيو ندخلو عاوتاني المدرسة باش نكملو الحصص ديالنا. حنا الخوت من بعد ما تقدينا الماكلة ديالنا هي هادي، باش نقلبو على شي بلاصة فين نريحو. اليوم كاين البرد بزاف، كاين الشتا. الاجواء عندنا في المدرسة هي هادي، يعني الناس في القسم كاين اللي كيقرا، كاين اللي خارج كيمشي للقسم ثاني، يعني خارج من هذا. نمشيو نقلبو على شي بلاصة فين نريحو ونكملو الهضرة ديالنا. المهم الخوت، انايا عندي حصة ثانية دابا، عندي الوقت كيكون شوية عامر. المهم هادي هي المدرسة ديالنا. انا نخرج من هاد الحصة هادي غادي يكون عندي واحد نص ساعة فين غادي نصور لكم داكشي كامل. المهم نمشي ندخل القسم تاعنا. المهم حنا دابا يا باقي في المدرسة، باقي الناس ما عندنا غير break time. فانا يلا غادي نمشي ندخل الحصة ديالي، حقاش غادي نبداو قرايه دابا. ترى الدراري اللي كيقراو معايا هادو يلا بلا نحس، يلا بادين معاهم، باقي دورة جديدة، يعني يلا كي كنعرفهم، باقي كنعرفهم، ما عنديش معاهم شي فكرة. أنا أصلا كنفضل نبقى راسي، يعني ممكن ندير مع حد. نحاولو ننسجمو معاهم هاد العام. المهم الخوت، راه كانت عندي المدرسة باقي ما ساليتش، باقي عندي حصة ثانية، غير عندي واحد break ديال نص ساعة دابا. كندور نوريكم المدرسة شوية. كما قلت لكم انا من هذاك النوع اللي كيبغي يبقى راسو، ما كنبغي ندوي مع حتى واحد الصراحة، ما عنديش مع ديك الاعمال الجماعية ولا ما عرفتش كيفاش كيقولوا لها، يعني العمل الجماعي ولا ما عرفت شنو. كنبغي نخدم راسي، يعني اي حاجة كنديرها راسي. بالنسبة هنايا المدرسة عندنا piscine، عندنا شي حوايج، يعني ما نقدرش نصور لكم piscine، كاينين الناس يعني كيعوموا. كما وعدتكم غادي نصور لكم المدرسة دابا الاجواء ديالها. دابا. نمشيو ندخلو القسم ديالنا، غادي نمشيو ندخلو اخر حصة ديالنا. Vraiment انا نهاية هاد النهار هذا ديال المدرسة ديالنا دايرة هكا، يعني غناخدكم معايا حتى القسم فين قاري. المهم حنا الخوت عاوتاني غادي نمشيو ندخلو الحصة ديالنا. كما قلت لكم هنايا في المدرسة عندنا كيحاولوا يسولوك يعني الاساتذة كيقولوا لك يعني انت واش كتفضل تخدم في ال groupe ولا تفضل انك تخدم راسك، كيبقى الخيار ديالك. ويعني هنايا كلشي كيحترمو، ماشي كيبزز عليك شي حاجة. غير بالنسبة لي انا نصيحة من عندي، احسن حاجة هي تخدم راسك. بالنسبة لي انا كنفضل نخدم راسي على انني نخدم في groupe. فاش كنخدم راسي كنعرف راسي يعني درت شي اغلاط كنصححها لراسي، ماشي بحال فاش كتخدم في groupe وخاصك كل واحد يشرح ليه شي حاجة. يعني هنا كيكونوا هاد المهم كنا شفنا قبيلة البوليس اللي كانوا في المدرسة ديالنا، بقاو يتشكاو التلاميذ اللي كانوا كيقراو هنايا، يعني كيشوفوا ال ID ديالك واش انت فعلا كتقرا هنا ولا شي طرا شي مشكل، كيحلوا المشكل دغيا وصافي. المهم هذه هي الواجهة ديال المدرسة ديالنا. هو الباب ديال المدرسة. دابا غادي ندخل، كيخاص نوريو ال ID ديالي اللي كيكون واحد ال ID électronique، كيكون واحد l'application كتدخلها في التليفون توريهم هذاك هو ال ID ديالك ديال المدرسة اللي كيخليك تدخل عندهم. So غادي نحبس الفيديو باش نوريهم ال ID. المهم القسم اللي غندخل ليه راني قربت ليه، غادي نخليكم بما ساليت الحصة ديالي هو هذا القسم. المهم الخوت انا الا خارج من المدرسة كانوا عندي امتحانات، داكشي ديال كل نهار امتحان. المهم انا الا ساليت الامتحان ديالي داز على غفلة، يعني الحمد لله. المهم حنا دابا من بعد ما سالينا الامتحانات ديالنا جاني على غفلة صراحة، الامتحان ديالي اليوم جاني على غفلة، ما خلانيش نصور ولا نركز في داكشي اللي بغيت ندير. المهم حنا دابا غادي نمشيو نتمو راجعين للدار، وغادي نبقى نصور معكم الاجواء ديال المدرسة في الليل. المهم حنا دابا غادي خارجين، هذا هو الدخل اللي كتوريهم ال ID ديالك اللي هو اللي وريتو لكم قبيلة. نمشيو دابا خارجين وصافي نوصل. المهم الخوت كنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. حتى انا غادي نكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو، انا يلاه دخلت الدار. ما تنساوش like subscribe باش نكبروا القناة، وبارطاجيو ال live مع احبابكم، واللي عنده شي تساؤل يخليه في ال commentaire، غادي نقرا ال commentaires كاملين باش نجاوبكم على اي تساؤل ديالكم. و like subscribe باش نكبروا العائلة.